ودعا لله داع. مركز الدعوة الإسلامية هو مركز دعوي إسلامي توجيهي. شيخ الطريقة أمير أهل السنة أبو بلال محمد إلياس العطار القادري الرضوي دامت بركاتهم العالية. في عام 1981 للميلاد أسس المركز مع بعض أصدقائه في مدينة كراتشي، وأخذ يرتقي بحمد الله إلى أن وصل الآن في عام 2015 للميلاد، حيث تفرعت نشاطاته الدعوية إلى أنحاء العالم بحمد الله تعالى. تعالوا نتعرف على بعض نشاطاته. تعقد الاجتماعات الأسبوعية تحت إشراف المركز في أنحاء العالم، والذي يلتزم فيه الآلاف بسنن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، حيث تعقد اجتماعات للإخوة على حدة والأخوات المسلمات على حدة. ولقد وصل عدد الاجتماعات الأسبوعية المنعقدة في العالم كله حوالي 1500 اجتماع. نحن الآن في بنغلاديش، في المكان الذي عقد فيه الاجتماع العظيم المثالي والذي لا مثيل له. بحمد الله سبحانه وتعالى وتوفيق منه عقد هذا الاجتماع، حيث احتارت عقولنا من نجاحه. وكذلك تبث مذاكرة المدينة المنعقدة في مختلف مدن باكستان على قناة مدني عن طريق عربة النقل الخارجي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الناس اليوم لا يبيعون بضائعهم بالصدق إلا نادرا نادرا نادرا. سنتبارك في تجارتنا عندما لا نخدع الناس، نبيع بضائعنا لكن بكل صدق وأمانة. أنا نائب رئيس الغرفة التجارية بكراتشي. ترشدنا مثل هذه الاجتماعات إلى الصواب، نستفيد الكثير من المعلومات. بالفعل نحتاج إلى إصلاح تجارتنا من حيث الحلال والحرام والذي تعلمناه هنا. أنا رئيس جمعية التنمية للمناطق الجنوبية في باكستان. في الحقيقة استمتعت بمشاركتي في هذا الاجتماع واستزدت من المعلومات. أنا نائب رئيس جمعية التجار وعضو من أعضاء مجلس الغرفة التجارية. نحن نعلم طرق كسب المال وبالتالي لسنا مرتاحين. مثل هذه الاجتماعات ونحوها فيها تربية لأنفسنا، أتمنى استمرار انعقادها. أنا نائب رئيس الاتحاد، حضرت مع مجموعة الكاملة هنا. بحمد الله تعلمنا واستفدنا، وأتمنى الحضور مع مجموعتي في المستقبل. وغير ذلك تخرج قوافل المدينة في سبيل الله للدعوة إلى الخير تحت إشراف المركز من دولة إلى دولة ومن قرية إلى قرية. وقد سافر الحبيب عليه الصلاة والسلام مع صحابته إلى مناطق ومدن مختلفة لتبليغ الإسلام، وما زال الإخوة الدعاة يسافرون إلى أنحاء العالم في قوافل المدينة لنشر السنن والدعوة إلى الخير. وببركة القوافل تحدث معهم قصص إيمانية. ومن يخرج للدعوة إلى الخير في الأسواق والمناطق فلا بد له أن يكون ملتزم بالشريعة للتزكية وإصلاح النفس. لقد أعطانا الشيخ أمير أهل السنة حفظه الله تعالى كتيب جوائز المدينة، نعم سماه بجوائز المدينة، للإخوة على حدة وللأخوات على حدة وللأطفال والإخوة الصم والبكم وذوي الاحتياجات الخاصة على حدة. وبالعمل عليه نستطيع أن نصلح أنفسنا. بحمد الله تعالى للعلماء في المجتمع مكانة عظيمة، حيث بلغ عدد جامعات المدينة التابعة للمركز في باكستان وخارجها حوالي 375 جامعة. وإلى هذا الوقت وصل عدد الملتحقين إلى 25,000 طالب وطالبة يدرسون فيها الدرس النظامي. إن شاء الله عز وجل سيتخرجون منها علماء يخدمون الأمة ويوجهونهم إلى الخير. العناية بالقرآن وتعليمه شرف عظيم، لذلك أنشأت مدارس المدينة وبلغت أكثر من 2200 مدرسة تحت إشراف المركز، وقد وصل عدد الدارسين فيها إلى أكثر من
100,000 طفل وطفلة يتعلمون القرآن. هذا القسم يترقى يوما بعد يوم، حتى في السنة الماضية وصل عدد المتخرجين من حفظة القرآن الكريم في مدارس المدينة حوالي 3700 طالب وطالبة. شعبة مدرسة المدينة أونلاين تقوم على تعليم وتعلم القرآن الكريم، واللذان هما من أفضل الأعمال. يتعلمون الناس القرآن الكريم بالمخارج الصحيحة مجانا عبر شبكة الإنترنت، وكذا يتعلمون مبادئ الإسلام من أحكام الوضوء والغسل والتيمم والأذان والصلاة والزكاة والصيام والحج. في مجتمعنا كانت ضرورة إلى النظام المدرسي، لذا أقيمت تحت إشراف المركز شعبة دار المدينة للدراسات الدينية والمعاصرة بأساليب الدراسة الجيدة، والآلاف من الطلاب يتعلمون تحت إشراف مركز الدعوة الإسلامية مجانا بدون رسوم. ولبناء المساجد أقيمت شعبة خدام المساجد، فشرف بناء المساجد يحظى بها المسلمون منذ آلاف السنين، ومن خلال هذه الشعبة تتم بناء المساجد. ففي باكستان وخارجها قد تم بناء الآلاف من المساجد حول العالم. وأيضا هناك مجلس تقنية المعلومات، وهو يعمل على العديد من المواقع الرسمية لمركز الدعوة الإسلامية لنشر تعاليم القرآن والسنة في أنحاء العالم عن طريق الشبكة العنكبوتية. ومن شعب المركز مكتبة المدينة لطباعة ونشر الكتب الدينية تحت إشراف المركز، وبحمد الله تعالى تنشر إصداراتها ومطبوعاتها في العالم بلغات مختلفة. ولدينا قسم خاص لترجمة الكتب وهو مجلس التراجم. الملايين من الناس بل البلايين يحبون سيدي أمير أهل السنة. قد قرأت كتابه عن الكلمات الكفرية فوجدته كتاب قيم لحياتنا اليومية، لأنه يحتوي على الكلمات التي نستعملها في حياتنا اليومية ولا ندري أنها تؤدينا إلى الكفر. لذا أنصح كل مسلم أن يقرأ هذا الكتاب مرة على الأقل. وهناك شعبة أخرى المدينة العلمية، حيث أنها تهتم بالتأليف والتصنيف وتحقيق وترجمة كتب الأسلاف، وخاصة تقديم كتب إمام أهل السنة الشيخ أحمد رضا خان رحمه الله تعالى. وكذلك تؤلف كتب علمية وإصلاحية أخرى تطبعها وتنشرها مكتبة المدينة للطباعة والنشر. ومن الشعب المهمة الأخرى ألا وهي الاعتكاف الجماعي. رمضان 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 رمضان. ما أعظم لحظات وذكريات اعتكاف رمضان المبارك. بركات الاعتكاف كثيرة. ها هنا اعتكاف جماعي لشهر كامل، كيف يجتمع الكثر من الناس في غير رمضان؟ كم أتيتم فرحين للاعتكاف. المحظوظ من المعتكفين يكسب الصلوات الخمس والصيام والتراويح وتلاوة القرآن وصلاة الضحى والأوابين وصلاة التوبة وصلاة التسبيح والصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكذا يتزودون من العلم الديني. ولا يطالب المعتكفين أي رسوم مقابل الاعتكاف، بل تقدم لهم السحور والإفطار. وبحمد الله البعض يساهمون برغبتهم في المصاريف. هكذا أيها الأحبة يعمل مركز الدعوة الإسلامية بنشاطات كثيرة حول العالم، وهناك شعب أخرى كثيرة، منها مجلس الإخوة ذوي الاحتياجات الخاصة. عادة هؤلاء لا يعتني بهم أحد، فمركز الدعوة الإسلامية يقوم بتربيتهم. أنا مسرور جدا، الحمد لله. أنا وزوجتي لعلنا لم نستطع تربية ابني مع كوننا والداه، لكن حصل على تربية صالحة في هذه البيئة. الحمد لله. ابني هذا ولله الحمد يحضر للصلاة في الصف الأول قبل أذان الفجر ب5 دقائق. الحمد لله الحمد لله. أنا شخصيا في حياتي لم أرى أخرسا يبكي على ذنوبي. عندما رأيته باكيا شعرت أن التقصير في تربيتي كان لعدم المحبة، يعني التقصير من هنا من القلب. السجن عادة ما يدخله مجرم عادي فيخرج منه مجرم خطير، لذا قام مركز الدعوة الإسلامية بتربية وتعليم السجناء داخل السجون.
لي 7 أشهر هنا في السجن، وقد تعلمت القرآن الكريم هنا، حتى السنن النبوية تعلمتها هنا، فأنا معجب جدا. كانت حياتي مليئة بالذنوب تمضي كالأنعام بل أضل، فببركة مركز الدعوة الإسلامية تعلمت بعض العلوم الدينية وميزت بين الإسلام والكفر. النشاط الذي اتخذه مركز الدعوة الإسلامية لتربية وإصلاح السجناء مهما نمدحه ونتكلم عن خدماته الدعوية فهو قليل، لأنه لم يستفيد منه السجناء فقط بل إدارة السجن أيضا. مشاهدي قناة مدني، عصرنا عصر وسائل الإعلام، ولا يخفى عليكم تأثيرها الكبير في وقتنا الراهن. فالحمد لله تبث قناة مدني لمركز الدعوة الإسلامية برامجها في العالم بدون ظهور أي مرأة ولا موسيقى ولا إعلانات تجارية. فالحمد لله تعتمد قناة مدني في مصاريفها على تبرعات المحبين، وتنشر الدعوة إلى الله في العالم، وقد لا تكون لها قناة مثيلة في العالم. بسببها يسلم الكثير من الكفار، ويتوب المدمن من شرب الخمر، ويصبح عاصي الوالدين بارا لوالديهما، وتارك الصلاة مواظبا عليها. هذا كله ببركة قناة مدني. كنت أنتمي إلى مجال التمثيل وعمل المسلسلات وصناعة الأفلام. أصبح الآن محمد جهانجير القادري العطاري. أمنية هذا الرجل أن يسلم على يديكم فقط. يا الله يا الله، إني أتوب من الديانة الكفرية، من الديانة الأحمدية القاديانية. توبة لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. كان اسمي بجندر مشرا من الهند، وأنا مدير عام إدارة تقنية المعلومات في نيجيريا. كنت أتابع قناة مدني وأمير أهل السنة من عدة شهور، وأشاهد برامجها كلها. والآن شاهدت برنامجكم العالم فداك يا رسول الله، فشعرت أن الله عز وجل دعاني إلى الدخول في الإسلام، فعلي أن أبدأ بالعمل على طريق الله عز وجل من اليوم. فاتصلت على قناة مدني بمركز الاتصالات ودخلت في الإسلام. سبحان الله سبحان الله، مبروك، ألف مبروك، أهلا وسهلا، مرحبا، نرحب بك في الإسلام، أنت أخونا، نسميك بمحمد نسبة إلى الحبيب عليه الصلاة والسلام، وللنداء بلال رضا. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، يا رسول الله يا حبيب الله. اسمي محمد حنيف، منذ 30 سنة وأنا مرتبط بمجال الفن التمثيلي، وقد أعددت وأشرفت على مسرحيات كثيرة، وكل من حضر هنا من الفنانين عمل معي. واليوم بايعت على يدكم، والحمد لله دخلت في الطريقة القادرية، وحينها قلت عبارة بأنني أتوب عن الأفلام والمسرحيات، والآن أعلن أمامكم بأني لن أعمل فيها بعد اليوم. كنت أعمل في مجال التمثيل. تصدق ما عرفتك من أول نظرة، انظر كيف تغيرت هيئته، كان عصرية. هذه بركات البيئة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هنيئا لكم جميعا، ما أعظم دور قناة مدني في نشر تعاليم القرآن وإحياء السنن. بارك الله في جهودكم، تقبل الله منكم. نفتخر بوجود قناة مدني ومنظمة مركز الدعوة الإسلامية. أهنئكم بإطلاق قناة مدني والتي تخدم الدين الإسلامي. شخصية محمد إلياس القادري ذو مكانة عالية وعظيمة، ولن أستطيع حصرها في كلماتي، ولا يخفى علينا سيرته الجليلة. ومن شعب مركز الدعوة الإسلامية مجلس يقوم بإطعام الآلاف من المحبين في مناسبات مختلفة تحت إشراف المركز، وفي الاجتماعات التربوية، وفي احتفالات المولد النبوي الشريف، وفي الاعتكاف الجماعي. وهذا المجلس يسمى بمجلس إطعام الطعام. ومن شعب مركز الدعوة الإسلامية المستوصف الصحي، حيث يستفيد منه آلاف الموظفين في علاجهم وعلاج عائلاتهم على حساب مركز الدعوة الإسلامية.
وبحمد الله عز وجل مع هذه النشاطات للمركز هناك نشاطات ومجالات أخرى غير الدعوية نحو مساعدة المسلمين عند الزلازل والمتضررين من الحروب الداخلية والذين هاجروا من بيوتهم إلى مكان آخر قبل بضعة أيام، حيث وفر مركز الدعوة الإسلامية لهم المعونات من حيث الطعام والغذاء والنقود. وكذا لا يتخلف المركز عن مساعدة المتضررين من حدوث الفيضانات والزلازل، وبحمد الله عز وجل وزع مركز الدعوة الإسلامية البلايين من النقود على المتضررين منها. يا عمي خذ هذه النقود هدية، تقبله من عندنا يا عم، عوضك الله خيرا، وسنرسل المعونات إلى قريتكم إن شاء الله. يا الله يا الله. كلما نأخذ ونعطي باليمنى. إن مركز الدعوة الإسلامية منظمة كبيرة لا أستطيع حصرها في دقائق معدودة، لذا قدمنا نبذة عن بعض نشاطاته. نلتمس منكم مساعدة مركز الدعوة الإسلامية والالتزام بالحضور في الاجتماعات الدينية والسفر مع قوافل المدينة ومساعدتنا بالتبرعات أينما كنتم في بقاع الأرض. تابعونا على قناة مدني، ستعلمون المزيد عننا. ارتبطوا بنا والتحقوا ببيئة مركز الدعوة الإسلامية، وفقكم الله لما يحبه ويرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالی علی محمد. मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह।